Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. वेलकम टू माई चैनल। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ान के बाद की दुआ को पढ़ेंगे। जब अज़ान मुकम्मल हो जाए तो इस दुआ को मुकम्मल पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्ब هذه الدعوة اللهم رب هذه الدعوة التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة رفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك
إنك لا تخلف الميعاد.